نسيتي تجي واحد اخر معنا. لا، ماشي في واحد اخر. انت قلت لي اسمع المفسر واسمع المفسر وشوف قلبك لمن يرتاح. انا قلبي ارتاح لربي، قلبي ارتاح للاولى، والاولى نخرج من دين الاسلام خاطر ربي عنصري، فاهم؟ Impossible، ربي impossible. كيف؟ Parce que كيف لازم تقرا قران كاع باش تفهم تا ربي، تقرا تا وقت تفهم ربي غير بالجمله هذه. هذا هو خلاص، هما قالوا اسمع التفاسير، اللي قلبك ارتاح له روح ليه. Exactement. كاع ربي كاع ربي. لا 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 لا، حاشا لله. اسمع يا توتا، ما كاش حاجه تفسير زعما واحد. سمحوا لي قاطعتكم، اسمحوا لي قاطعتكم خوتي. كاين حكايه ياسين مع مانيش عارف واش من الرسول، مشى معاه واحد الغلام هكايا، مشى معاه وملكة مات الولد في الحكايه. قال له علاش، سقسى الرسول قال له علاش مات، قال له علاش مات، قال له بلي هذا الولد كان راح يمرض باباه ويقتل لا باباه. لا لا لا، هذيك موسى، هذيك سيدنا موسى. علاش تسمع هذا ربي ما يحبوش ياسين، هذيك شغل التفاصيل اللي انت شغل. حاجه واحده اخرى، هذه حاجه واحده اخرى. نهضر وما تيريو عليا برصاص، خلوني نكمل السطر برك. راه خويا. بيجي قال لك كاين مفسر فسر هكا وكاين مفسر فسر هكا، وانت شوف حبك اللي يرتاح، كاينه ولا لا؟ لا. Bien sûr، هذه قلناها انا وياه. ماشي bien sûr، ربي كي يقول حاجه مفسر يقول نفس الحاجه اللي يحبها ربي يوصلها صح. زوج يا بنادم، كي يكونوا زوج مفسرين، كي يكونوا زوج مفسرين، واحد يقول لك زرقاء وواحد يقول لك حمراء، تعلم من يعني سمعت اختلاف مفسرين. انا عمري ياسين. ما شفت زوج مفسرين ماشي متفقين خويا. ما تخايل عليا، جبت لك مليار. ما راك غلط والله غلط. خليونا من الدين خالتي. في مصر شيخ فلاني مع شيخ فلاني. Exactement. هذيك في الراب كل واحد يفهم واش يحب، ربي كي يقول حاجه يفسروها كيف كيف. صاحبي، نعطي لك exemple. Normalement ياسين، normalement. او شيخ آه، شمس خويا الدين نسيم. صالح جاي من Normalement كيما راك تهدر، بصح كاين اختلاف، تلقى اختلاف. كاش اختلاف في النصوص اللي باينين، الاختلاف يجي في الحاجه اللي ما فيهاش نص. اني معاك، je suis tout à fait d'accord، mais شوف كاين اختلاف في كل حاجه صاحبي، باش تفهم باللي يختلفوا ماشي بصح ال sens هو واحد، بصح يختلفوا في un petit détail، راك فاهم العفسه والراي. صافي كفروا ربي، واش قال يبدلوا هضره ربي، راسك حتكون. ماشي من هذا ال côté ياسين، ياسين راك تفهم وحدك، c'est pas sur ce côté-là، ماشي من هاد ال côté، mais كاين اختلاف، كاين des détails يختلفوا ويختلفوا المفسرين. Par exemple كاش ماتش هكايا تشوف la VAR، واحد يقول لك hors-jeu والاخر يقول لك لا لا ماشي hors. صح، بلاد الشراب حرام ولا لا لا؟ اه. اه حرام، آه، حرام. يجي مفسر يقول لك ما كاش في القران باللي شراب حرام، هكذا ولا لا لا؟ ولا يكذب؟ ايوا، تقول لي هضرتي مفسرين كاع يقولوا لك شراب حرام، ما كاش اللي يقول لك زعما شرب غير كاش. اسمع اسمع. ولا ياسين ياسين، تتلاقى مع مش فاهمين انا ما تتلاقى لا لا، ولا capable تحكي لك une période بكري كان حلال. اصبر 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 اصبر. يا ودي، حشيش ولا صبر، حشيشه خلقها ربي، كاين مفسر يجي يقول لك حشيشه حلال خاطر خلقها ربي. اسمع، تتلاقى مع واحد، اسمع، imagine. انا فيش اللعب وفي تفسير واحد. Imagine. تفسير يفسر لك نفس التفسير بلاش هذه. لا لا، وراك عايش يا خويا، عايش مع مفسرين وحدك. صوالح صغار هكايا وصل. كاين اختلافات، بصح كاين اختلافات في الاحاديث ماشي في القران يا بلان. في القران يجيو 100 يفسروا في 100 يقول لك نفس الحاجه يا بلان، يلعنوا الشيطان يا خوتي. ويلا واحد قال لك ماشي نفس الحاجه، صافي بدل هضره ربي. كاين شي كلمات دوك ما ماش نطقوهم، هذوك يختلفوا فيهم شويه، كاين شي لا، لا، كلمات. الايه فيها ختار الكافور، هذا ختار مفسر، تسال 100 مفسر يقول لك نفس التفسير في القران نفس. كاين كتابات، كاين شي صوالح باينين بلا ما تشوف مفسر، كاين كتاب اللي خاوتي خاوتي خاوتي، ربي يحفظكم، انا نقلع ما بغيت. انا ثاني نقلع، انا ثاني نقلع. لا ولا غلطتني، لا وراسي ما غلطتني خاوتي، sinon. صاحبي ما قدرتش، توتا ما قدرتش تقنعني تقلع. والله يا صاحبي غلطتني وراسي يما الحبيبه، انت خليتني نهضر تايا، خليتني انت تقعد تهدر، انا على ما خليتكش تهدر، تقعد تهدر للعام الجاي ما تقنعنيش. ولا خاطش ما راكش حاب صاحبي. ماشي مانيش حاب، خاطر ربي في كل حاجة كاع يحسوها كيف كيف، ماشي واحد يفسر كيما يحب. اسمع اسمع. الاحاديث. اسمع. شغل قاعد صاحبي ما فيها. سقسيك. والله ما نفهمها والله ما هم غالق، ايه غلق، لا لا غلق. قران فيها قران ما يدخل والو غير. يا بلاك غلق عنده ال plomb الكبير كاع في السماء. صاحبي وكان قلت لي نصلي ونديرو هكا وكاين يطلب يديه بالك، بصح آية طالقها ربي التفسير تاعها كاع كيف كيف. حبيت برك نسقسيك. في راسي من 2000. لا لا لا. انا نعطيك exemple صغير برك. كي دير traduction تاع جمله، اسمح لي توتا، اسمح لي اسمح لي، كي دير traduction تاع جملة ونعطوها لكليك ونعطوها لبلاك ونعطوها لتوتا، انا ماشي مفسر. نفهموها كاع كيف كيف. ها. قلت لك لو كان زعما جملة نديروا لها traduction، traduction c'est التفسير. فاهم؟ على traduction. معليش، ك exemple راني نعطي لك ك exemple، قلت لك la traduction نديروها في تفسير في جمله، نعطيها لك ليك، نعطي لك التفسير هذاك ليك، نعطيه التفسير البلاك ونعطيه لتوتا، est-ce que كاع حنفهمو كيف كيف؟ oui تاع قران. ماشي معليش. خلينا نحن نقعدوا في l'exemple تاعك نسيم، تفسير تاع كلمة ياك؟ ايه. في القران. ايه. يفسروها كاع كيف كيف. بصح انت كيفاش تفهمها؟ انا كيفاش نفهمها؟ لازم نروح نشوف تفسير. صح. ما ننجمش، ما عنديش الحرية نفهم حاجة في القران. يا ياسين يا ياسين، ما جاتش question تاع حريه، جات question تاع انت كيفاش راح تستوعبها. نستوعبها في التفسير. نزيم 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 نزيم، رانا نسيو نغرقوا، اسمع، رانا نسيو نغرقوا في حوته، راك فاهم؟ حوته ما تغرقش، خاطش علاه هي جاية في الماء. انا ياسين شوني فاهم، ياسين شوني فاهم، وسين شو حبيبي. raison d'un côté عنده الحق، في جهة عنده الحق. نقول لك سين شو حابين يقول لك، وحابين يقول لك بين المعنى تاع الايه كاين واحد، بصح التفسير ما كاش واحد، واحد فيه شوفها المعنى. انت ما عندكش الحق يا توتا تشوفها، ربي كي يؤمر حاجة ما عندكش الحق الحرية تشوفها. ماشي حريه، وش دخل حرية يا راجل؟ انت مهبول ولا وش؟ قلت لي كل واحد كيف يشوفها، يشوفوها كاع كيف كيف. علاه همال، علاش همال؟ اسمعني اسمعني، يتم اسمع. لا لا، راني معاك ياسين، ال sens واحد. ثاني انا تقلقت parce que جبدتو على القران، جبدتو على القران وليتو. واش ولينا واش ولينا واش ولينا؟ مانيش نقولوا تحريف. امسيني عليهم يا خاوتي، امسيني عليهم. علاش؟ صاروا دخان مشي بالعاني، كنت حنقلب الكاميرا. سينيالو بلاك، سينيالو بلاك، قروا هيا روحوا وليتو. قلت لك المعنى تاع الايه راني معاك فيها 100%. زعما ربي كي يقول لك عفسه officiel، المعنى تاعها معنى واحد، parce que هو اللي قالها، هو مول الشيء، صح. بصح التفسير يتم كي يقول لك اسمه العالم اذا كان غلط عنده اجر، واذا كان جا صح عنده اجرين. تما ما كاش منها، تما الرسول صلى الله عليه وسلم ما كاش منها اللي قالها كذب. صاحبي نقول لك حاجة معليش. la logique تاعك تاع. توتا la logique تاعي نقولها لك. ايه. الجنة طولها السماوات والارض. ايه. هكا ياك؟ ايه. جهنم ما كاش ما. كيف ما كاش؟ طولها السماوات والارض. ايه. قنعني بني كاين جهنم. بصح انت ما شو اللعب علاه لازم. parce que مخك راه ماد لك la dimension اللي عندك دوكا، انه سماء راك تشوف فيها بعينك، صح؟ كاين بصح اسمع. كاين مفسرين يجي يقولوا لي باللي voilà السماوات والارض ماشي معناتها كذا والجنة كذا. يا صاحبي واش معناتها؟ ما فمك المفسرين، واحد يقول لك حمراء، واحد يقول لك زرقاء، فاهمني؟